البطل اليوم الحقيقي جماهير الترجي الرياضي التونسي ما شعلتش flamme. تبارك الله من درس لدرس هما الابطال، الحمد لله عملوا علينا وكنا قد المسؤوليه. نشكرهم زاد على الثقة اللي وضعوها في الادارة هذه. الترجي الرياضي التونسي في اليابان فاز باللقب اللي نحلموا به من عام 94. اليوم مسحنا دموع مازمبي نتاع عمناول. فرحه هستيريه، يظهر triplé بعد الثورة كبير ياسر. فرحه كبيرة برشا bien sûr، الواحد تو ما يلقاش الكلام باش يتكلم، غدوه كي نفيق نستوعب مليح. قلنا كلمة صغيرة برك تو على الفرحة هذه. فرحه كبيرة برشا، اعز فرحه في حياتي. امشي اسامه، خلينا نقولوا عوده اسامة من باب الكبير يشارك في finale و l'Espérance يتوج بال Champions League وبثنائي في الموسم هذا بعد الثوره، يظهر لي فرحه ما خيرش من هكا l'Espérance. يظهر لي مش اول مرة معناتها اسامة باش يشارك في finale. لعبت presque نهايات الكل معناتها من اللي جيت l'Espérance، الحمد لله كملت النهائي هذايا والحمد لله حققت التتويج هذا وربي واحد معاه. نحب نهدي ال coupe هذه لبابا اللي في الحج، نقول له ان شاء الله ترجع سلامات. triplé بعد الثورة ندخل التاريخ ظهر لي الحمد لله. واحد معناتها il a eu la chance de prendre معناتها Champions League deux fois، يمشي لل Japon deux fois، يعمل deux coupes du monde des clubs. ظهر لي ربي ورضاية الوالدين، c'est pas donné à tout le monde. واحد يخدم على روحه ولقى اجواء طيبة في الترجي، نادي كبير زاده، staff technique من على طراز. ظهر لي سي حمدي المدب ظهر لي وقف معنا زاد جمهورنا اليوم، شفت كيفاش على parcours كامل الترجي يستحق الحقيقة باش نهزوا Champions League هذايا. فماش خير من هكا. الحمد لله يا ربي، هذا فضل ربي قبل كل شيء، وبطبيعة بالخدمة سنة يعني ما عنديش مده كبيرة مع l'Espérance، ما تحس اللي فما خدمة مدروسه، تحس اللي فما فريق محترف قاعد يخدم. Les titres هذوما اللي هزيناهم، كما قلت لك ال fruit نتاع الخدمة نتاع المسؤولين على راسهم سي حمدي المدب، الاطار الفني واللاعبين زاده اللي كانوا في المستوى. عملنا des performances باهيين برشا سنة، و triplé ما يصيرش ديما، معناتها يصير مرة في ال10 سنين voire في ال20 سنه، donc هذه حاجة استحقيناها، حتى حد ما عملها لينا مزية. عملناها تعديت قدام عينينا وكانت حسرة كبيره. السنة معناها كنا عازمين جوارات الكل باش نجيبوها وجبناها، الحمد لله يا ربي. ما خيرش من الفرحة هذه يظهر واللمه العائلية، العباد الكل تفرح من بعضها. الحمد لله الحمد لله، مبروك علينا الكل، تعبنا عليه ال titre هذايا، هزيناه triplé historique بالنسبة ل l'Espérance، الحمد لله يا ربي. le plus معناها الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ما كانش سهل quand même. Une finale عمرها ما سهل، une finale ça se gagne، ça ne se joue pas، c'est ce qu'on a fait aujourd'hui. نبيل، خوفك الجمهور اللي شفته الكبير برشا اليوم الجاي؟ بالعكس، الجمهور اليوم هو اللي عاوننا، هو اللي ربحنا في الماتش. L'Espérance, on sait que c'est une grande équipe. Ça fait 3 ans qu'elle cherche cette coupe. 2 ans, elle est tombée en demi-finale. L'an passé en finale, et ben, cette année, elle l'a gagnée. Donc, ils ont eu la réussite, et puis plus de réussite que nous. 4 ans de fatigue. الحمد لله الحمد لله. انتقدوا في انا. سي حمدي، سي دقيقة بركة بالله، مش تخليه تو نبيل ولا لا؟ Bien sûr، tout le temps. Tout le temps. لا، باش نقول لك ينتقدوا في انا. يضري الخدمة، اسمعني مثال الخدمة هي اللي جاوبت هكا ولا لا؟ ساعة مش وقته ساعة، ومبروك للترجي، مبروك للجمهور، ساعة أكثر واحد. راس علوش. دقداق. دقداق يا بنين. مشوي بنين. دقداق. مشوي بنين. يا بنيني.